السلام عليكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف صحة وبألف خير. معاكم ايمان خطاب من مطبخ كيت جوان. رحت اشتري الطحينة لقيتها غالية جدا، فبسأل على سعرها. قالوا لي الكيلو ب85 جنيه. قلت ليه ما اعملها في البيت، لان ولادي وجوزي بيحبوا سلطة البابا غنون. فقلت اي حاجة غالية نعملها في البيت ونوفر احسن. فجبت سمسم مطحون. هنجيب كيلو سمسم محمص، قصدي سمسم محمص، مع كوباية سمسم ني وكوباية زيت تكون نوعيتها حلو. هنعمل ايه بقى عشان نعمل الطحينة الحلوة بتاعتنا؟ هنخلط السمسم الني كوباية كله مقاس واحد مع السمسم المحمص. بسم الله ونصلي على رسول الله يا جماعة. هنخلطهم كده مع بعض. هجيب اللي بتاعت المطحنة، هحط هنا وهطحن الاتنين مع بعض، هطحنهم وارجع لكم. كده يا حبايبي انا طحنت السمسم بتاع المحمص والني مع بعض، وريحته مش عايزه اقولك جميله جدا، يعني هتعملي طحينه على ابوها. هنا بقى عندي كوبايه الزيت بقيه المقدار، هحطها في حاجه تكون ايه ليها بوز. هنزل بنص المقدار بتاع كوبايه الزيت في شفشق الخلاط. هنزل هنا عشان ناخد لون طحينه جميل. هنضرب الزيت الاول، ننزل بنص كميه في شفشق الخلاط، وبعدين نضرب الزيت اللي احنا حطيناه ده. بسم الله. شايفه بقى اللون اتفتح عشان يدينا لون طحينه لونها حلو. هنزل بقى بكل مقدار الطحينه في شفشق الخلاط كده. بسم الله. كده نعمل الطحينه في البيت، ولا نشتريها غاليه ولا حاجه، ولا حاجه معموله بايديكي وحاجه جميله وطحينه اصليه. بصي بقى انا هضرب في الخلاط هنا، بس هفتح ايه الفتحه اللي فوق دي عشان انزل وهو بينضرب بالبسبوس كده في شفشق الخلاط. انزل بالزيت هنا بقى يا حبايبي. خلاص ضربت الطحينه بتاعتي بكوبايه الزيت، هنصب بقى في العلبه بتاعتنا. شايفه القوام عامل ازاي؟ العلبه بتاعتي طبعا كبيره، فانت عايزه تزودي هتضاعفي الكميه اللي انا قلتلك عليها. عايزه اوريكي بس القوام بتاع الطحينه، بصي وريحتها مش عايزه اقولك بقى على الجمال. شايفه؟ ولا تشتريها غاليه ولا حاجه، واعمليها في البيت وتقفلي عليها العلبه كده وتشيليها في التلاجة بقى تقعد معاكي فتره. اعملي بقى سلطه بابا غنوج، تعملي سلطه طحينه، تعملي اللي انت عايزاه، وعاملاها مكلفتناش كتير زي ما هنشتريها غاليه من بره. وكده اكون وصلت معاكم للفيديو. يا رب يكون فيديو الطحينه عجبكم. لو كان عجبكم ما تنسوش اللايك والشير، سبسكرايب، تفعيل الجرس. بحبكم يا احلى متابعين في الدنيا من داخل مصر وخارج مصر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.